واجب، ودقت ساعة الوضوح وتحمل الأمانة، فأما أن يكون الشخص وطنيا أو خائن، إذ لا توجد منزلة وسطى بين الوطنية والخيانة، ولا مجال للتمتع بحقوق المواطنة والتنكر لها. الأخ راضي بخير. كلشي بخير. كي راك انت؟ مزيان، حياك الله. لاباس الحمد لله، بارك الله فيك. شكون معايا؟ الله يطول معك. معك عبد العالي مازوز. مرحبا، منين؟ من شنو المدينة؟ من طنجة. مرحبا مرحبا، تفضل. بارك الله فيك. الأخ راضي، بغيت غير نقول لك أنت أول واحد كان كيقول عاش الملك. فين شفتني قلت عاش الملك؟ كنتي كتقولها ملي كنتي خدام في الأولى وكنتي كدير الأخبار. واخا، هو تسمح لي نجاوب ولا؟ مرحبا، تفضل. أنا نتحداك ونتحدى ملايين المغاربة على أنه يعطوني مقطع واحد بالفيديو نقول فيه عاش الملك. عندي الفيديو، بغيتي نصيفطو لك دابا نصيفطو لك، ما كاينش المشكل. فيه عاش الملك. عاش الملك. لا لا فيه، لا بلاتي باش نعودوا واضحين. جماعة فناسة باب الحيط التابعة لإقليم تاونات دشن اليوم صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصر الله، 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 محمد السادس نصر الله.